حلوة الأجواء الواحد، بس منيح ما نزلت ميلا، كنا انعجقنا فيهم. لا مو بس انعجقنا، ميلا بالذات على فكرة ما بتقدر تبسط حالها على قد ما بتفكر إنه هي إذا بدها الحمام يكون موجود حمام هي كثير بتكون مبسوطة عن جد. ما بعرف البنت طالعة غريبة كثير، وبالبرد عن جد بالبرد عم يصير فينا إنه أي شيء عم نشربه أي شيء عم نعمله فورا فورا دغري على الحمام. ايه اطلعوا اطلعوا اقعدوا معه بالسيارة، خليه ياخذنا لاخر السوق. احلى شيء بهذا السوق انه كل شيء بتلاقوه، يعني شو بدكم اياه بحالة في شيء خاص. يعني لما هون مثلا بتشوفوا الشياشة، بس ما حنصور لكم اياه لانه بيحظر اللقطة السناب. من كل شيء هون للشيش وما الشيش والعاب وما العاب بتلاقوهم هون. ها شوفي هذا يمكن ببيع الكتاب تبع ميلا، هذاك هذاك الكتاب تبع سيلا اللي بدها اياه، يمكن هذا يمكن هون. كلهم معه. ليه لقيته؟ هذا كتاب احلام، هذا كتاب احلامك هذا. هات نشوف انه واحد بدك سلسلة؟ ان شاء الله يكون فيه، ما في عليك هي، بس في لا contour. لا والله بس هو هذا ال contour بتجي الوان ثانية الحلوة. ما في ما في. شو هذا؟ هذا ما بعرف، مكتوب عليه يارا. هذا نفس اللي ورجاك اياه، فيه eye shadow و blush، blush highlighter، هذول هن بس هذول. اكيد متأكدة؟ اي واحد؟ ما بعرف، هي عم تقول هذا بس ما في حمرة. انت اللي اعطتك اياه رنا، ماما اللي اعطتك اياه رنا ما كان في هذا، هذا لل contour. هذا contour حبيبي مو حمرة. ليكو لل contour هو هذا، بس ما في عندك ابدا ما في. لا والله ما في، لا حاليا ما عندي فيه. سيلا هذا ما فيه حمرة. سيلا ما عم تعرف انه. طيب رح شوف اذا ما لقيت ان شاء الله برجع باخذ. هون طبعا هذا كلياته، هذا الطريق هلا عم بيصلحوه كلياته، بدهم يساووه من اول وجديد. هذا الطريق شوف، شوفوا هدول كلياتهم الفناجين شو حلوين، حلوين ما؟ فعلا حلوين، كلياتهم حلوين. هلا اهم شيء، اهم شيء نلاقي طلبه لسيلا. متى ما لقينا طلبه لسيلا الامور. عم تشتري لحماتك؟ بدي اشتري لها هديه. ماما بتحب المتة كثير، فاجت تجيب لها هديه. شوفوا شو حلوة، عن جد هي حلوة. بدي يخلص قبل ما تشوفني واقفة. يلا حيجيب لها العلبة. كثير حلوة. عن جد حلوة مو؟ أنا لو عن جد أنا بحب المتة كنت جبت، بس ما في حدا غير ما في حدا بحب المتة. يلا الله يعطيك العافية، كنة كنة ظابطة أنت. بعرف ما في مني. بتجيبي أغراض لحماتك. guys ماما اجت اخذت سيلا وراحت وما عاد عرفنا وينها. وينها هي؟ وينها ماما؟ ضاعت ماما. ليك سيلا، شوف عم تنطوت. شوفوا سيلا عم تنطوت. شكلها لقيته. شو؟ يمكن هو، هات نشوف. يمكن طلع فيه، ورجيني اياه. بوبو كمان يا عيني. طيب ورجيني، افتحي. فعلا هذا هو اللي بدك اياه؟ افتحي ورجيني فيه حمرا لانه اللي اعطيتك فيه اخر شيء. هديك هديك highlighter. اخر شيء. هاي blush. اي فيه، فيه حمرا. في فرشاية حرارية. يا عيني يا عيني، سكروني شوي شوي صغيرة بأسواق مصر. بتعرفوا انه سيلا لقيت الشغلة اللي صار لها عم بتنق عليها من اول ما وصلنا على سوريا. سيلا ورجيهم اياها. ايه وانحظت مثل ما بدها يعني. ورجيهم اياها سلسول، ورجيهم اياها يا جماعة. صار لها 3 ايام عم بتنق علينا مشان اشوفوا. هلا حتفتح لكم اياها بالبيت وتورجيكم اياها. كتاب لابوبو. هلا بالبيت حتفتح لكم اياها وتورجيكم. ولا انا، لانه مكياج للاطفال يعني مو ظابطة. ايه عن جد يا الله، شو في شغلات كثير. عن جد في شغلات حلوة. تحس شيئين وتيمو كلهم. شيئين وتيمو صح؟ تحسهم كلهم هون موجودين. الشلالات. ايه شوفوا اورجيكم، شايفين ما احلاهم؟ حتى هدول الاضوية وقت كانوا عنا بالمطعم تتذكرين؟ عند الاكشن كمان. ايه هدول مباخر تبعت اعياد الميلاد وما اعياد الميلاد. تتذكر هذا البخور كان عندنا؟ ايه. هلا اذا رحنا على البيت وميلا مو جايبين لها شيء. شو بدنا نجيب لها؟ شو بتحب ميلا؟ لترمينا. لزتنا. ايه فعلا. ميلا كده. ايه. يا عيني في شغلات حلوة guys. صحيح هو هذا السوق هذا يعتبر يعني بنص، يعني سوق قديم كتير كتير، بس فيه شغلات عن جد ما بتتخيلوا قديش كتير وحلوة يعني. wow. صحة صحة. شوفوا الطناجر من الصغير للكبير. وليه انا بحياة انا لو مالي نازل مع، يعني لو ما نازل مع عالم مشينا انا بضيع بهذا المكان، مستحيل مستحيل. خربطتي؟ خربطتي؟ وليه؟ خربطتي؟ شوفوا هدول الزهورات وما الزهورات والاعشاب وما الاعشاب، يعني شو بتتخيلوا موجود. شايفين كل شيء كل شيء، بتحسوا كأنكم نازلين بين التيمو وشي وهدول البرامج. هلا فقتنا على سوق المسابح، الصمديات، هدول الشغل. واشتروا شو اشتريت؟ اشتريت فوم، اشتريت فوم، شو هذا؟ تنحط على الغاز. ايه بونداني مدري شو. هاي كلهم لابوبو، ما بعرف شو قصة اللابوبو guys. شو اشتري؟ شوف سيلا يا جماعة، اللي انحظ بهالمشوار هو سيلا. سيلا أكثر وحدة انحظت. شوفوا هدول، اللهم بارك، مبروك الخطوبة. شغلات هيك يعني. أنا ماشية وخايفة أرجع البيت من ليلى. طب شو بدك تجيبي؟ جيبي لها. لو اليوم تعرف شو عملنا؟ كانت حتى هاي علم سوريا وهدول الشغلات هيك. شايفين ما احلاهم؟ زراف. شو هدول؟ ايه حلوين، علم سوريا. ايه هدول كلهم بنحط بالايد، بتعلق، هدول تبع السيارة. بعد ما وصلنا هون شوفوا هون وين هالاطلالة هلا بتودي، شايفين الاثار وما الاثار. تطلعوا هيك بتصيروا وين؟ عند الجامع الاموي. الجامع الاموي هون. هلا بس احنا طالعين من هذيك. شايفين هذا المكان شو حلو؟ طبعا هون ببيعوا عصائر، ببيعوا ليمون، هذا شو اسمه فول، شغلات غريبة عجيبة. هاي في هون. هاي فيهن هون، فيهم كفرات. تعال نشوف، تعال نشوف، نشوف إذا عنده. هات نشوف إذا في 17 Pro Max. شو هو؟ ايه هو نسواني، بس بدي اياه سيليكون. ما في سيليكون، كله بلاستيك. يلا نحن ما بدنا بلاستيك. شكرا يا حبيبي. 30 30. هلا وصلنا هون على ساحة الأموي، هي بسموها ساحة الأموي. شوفوا ما أحلاها، عن جد بتجنن بتجنن. ايه عن جد حلو. شوفوا المنظر جوا، wow wow شو حلو. هي مع البوالين. ايه مع البوالين. يا عيني. ولا نتركها لتيجي ميلا معنا؟ ننزل ميلا معنا، شو رأيك؟ بحب اخذ عليك اماكن لميلا. ايه.